سيد الرئيس، استقبلتم مؤخرا رسالة تهنئة من السيد الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، كيفاش استقبلتم الرسالة السيد الرئيس؟ استقبلتها بصفة عادية. لأنه البعض يشوف أن هناك تقارب سيد الرئيس، هناك تقارب في هذه الفترة جزائري أمريكي. احنا اليوم تقارب الأمريكي الجزائري ولا الروسي الجزائري ولا الصيني الجزائري، ça c'est notre ADN. احنا أصدقاء من أمريكا، واللي يظن العكس غلط. البعض يشوف قبل استقلالنا، اسمح لي، قبل استقلالنا البعض ولا مش البعض؟ لا، البعض يشوف كل تقارب من امريكا السيد الرئيس هو ابتعاد عن روسيا. هذا هو، ابيض ولا اسود. الناس ما يعرفوش منطقة رماديه، ما يعرفوش العلاقات الدبلوماسيه. يا راني مليح معاك ونعاديك، ولا نعاديك ولا نكون مليح معاك ونعاديك. هذه ماهيش علاقات دولية هذه. الجزائر l'ADN تاعها، الدم اللي يسري فيها عدم الانحياز. عدم الانحياز انخرطنا فيه في 55 في بوندونغ، مش من اليوم. الشهداء نتاعنا استشهدوا من اجله، الزعماء نتاعنا سيروا الامور به الى يومنا هذا، وكاع عارفينها. احنا قلناها لاصدقائنا الامريكيين، احنا ما نقدرش، je suis pas un satellite de quiconque، mais صداقتي مع روسيا ما نتخلاش عليها، صداقتي مع الصين ما نتخلاش عليها، وصداقتي مع الولايات المتحدة ما نتخلاش عليها. شكون الجزائري اللي ما يتفكرش الخطاب تاع كينيدي في ال Sénat؟ شكون الجزائري اللي ما يتفكرش باللي الولايات المتحدة هي اللي دخلت الملف تاع الجزائر في الامم المتحدة، ولما انسحب الوفد الفرنساوي؟ اول مساعدات جاتنا في بداية الاستقلال من ما خلات السياسة المنتهجه في ذاك الوقت دخلنا في ربما معسكر اللي بان لهم باللي ماهوش المعسكر اللي لازم نكونوا فيه. Le mur de Berlin est tombé, le rideau de fer est tombé، خلاص، c'est fini ces choses-là. السيد الرئيس، البعض يرى انه ما بقاتش منطقة وسطى بين الجنة والنار، يعني بين قوسين. ما كان لا جنة لا نار في العلاقات الدوليه. في العلاقات الدوليه. علاقات دوليه، مصالح، مصالحي معاك ومصالحي معاك انت ومصالحي مع الاخر. ما تقدرش تفرض عليا باش ما تكونش عندي مصالح مع واحد اخر. رانا 5,630,000 شهيد استشهدوا من اجل هذه الحرية اللي انا فيها، نمشي نقلصها انا مع فلان ولا فلتان؟ faut réfléchir un peu. حوسوا à tout prix باش نكون خصم لفلان ولا فلان، مانيش خصم. Ils le savent باللي علاقتنا مع روسيا ما نتخلاش عليها، وعلاقاتنا مع امريكا ما نتخلاش عليها، وعندنا حتى اتفاقيات عسكرية اليوم مع امريكا. القوة الافريقيه، l'Africom، عندنا، moi j'ai reçu trois fois le général Langley. Alors qu'est-ce qu'ils veulent هاد الناس هادو؟ إيه، دولة اليوم عندها 63 عام، رانا في نضج سياسي كبير، ومحسدين، يعني محسودين على التصرفات تاعنا. يا ريت ناس اخرين تبعوا الجزائر وما تورطوش في امور اللي ماهيش قدهم.